السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم قناتكم محمد ادم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على محمد وآل محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. خوتي العزاز، درنا لكم فيديو على هذه بصح ما صورتها لكمش لداخل وما قلت لكمش السعر شحال، ما قلت لكمش السعر شحال يا محاينك. الله يبارك ما شاء الله، تضربوا عليها طلع خفيف ظريف. الله يبارك، اللهم ارزقنا الحلال. المهم ضربوا لنا ال like ودعموا خوكم خوتي. هاليك السومه خوتي 620 pièces، 3000 ماشية، 2020 سنة الصنع، وهي السومه 168,000، 3 ملاير قريب و400. صلوا على رسول الله. السلام عليكم.